السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بحلة جيدة أحسن ما يكون. المهم هذا الفيديو هذا غادي يكون حسب واحد الطلب ديال واحد من الناس اللي كيتابعني في القناة ديالي عبر اليوتيوب ومن القناة ديالي إبراهيم الشاعر. متنساش أول حاجة تابونا في لاشين وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد. المهم كندير بزاف ديال الحوايج بيكسارت، كندير بزاف ديال الفيديوهات، وان شاء الله انت الا بغيتي شي تطبيق ولا بغيتي شي حاجه كتخص الهواتف، يمكن لك ما عليك غير تكتبها لي في الكومونتير كما دارت هاد الاخت هادي. بغات تطبيق ديال هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا، ممكن طريقه تنزيل لايت موشن بليز. المهم فيديو كما قلت لكم في الاول حسب الطلب. اول حاجه غادي نخلي لكم ليان منين تيليشارجيوه في صندوق الوصف ولا في التعليق المثبت. المهم كيف ما كتشوفوا هذا هو يكون رابط ديال تيليشارجمون ميديا فاير. ملي غير تكليكي على هاد البارتيه هادي وغادي يبدا يتيليشارجا معاك هنا. هاهي تكليكي على تيليشارجي غادي يبدا يتيليشارجا معاك. ها هو هنا كيتيليشارجا. المهم انا ديجا متيليشارجي، يعني غادي نحبسو كليكي على 3 النقاط اللي هنايا وغادي ندير تيليشارجمون. ديجا متيليشارجي يعني هادي بلاش نكليكي هنايا. ديجا راه قلتلكم التطبيق راني جبتولكم مهكر، يعني الحاجة اللي مجاني 100%. هكا كيتيليشارج هكا كيتانستالا. المهم تابعوا معنا الفيديو الى الاخر باش تفهموا كلشي. وديجا التطبيق انا ما عنديش عليه شي معلومة كبيرة. المهم هو التطبيق خرج لينا في الشاشة هنايا على هاد الشكل. الديسان ديالو من الخارج زوين. المهم اول فيديو من الداخل. المهم درت عليه انا واحد الطلة خفيفة بلي زوين فيه ما يدار، غير انا ما عنديش عليه شي معلومات كثيرة ما والخدمة ديالو ما عرفش عليها بزاف. المهم ندخلو نكتشفوه جميع. كليكو اول حاجة على هاد البليس اللي كتكون في الوسط هنايا، ها هي بالاخضر. هنايا بالنسبة للناس اللي كيديروا فيديوهات في يوتيوب كنظن 16 على 9 ديال اللي زوينة بالنسبة ليهم. كاينين بزاف، كاين اللي كيخص تيك توك، كاين اللي كيخص بالانستغرام فيسبوك، كاين بروجي وكاين اليمون. انا كنظن بروجي غيكون احسن. ديرو كريي ان بروجي كتعطينا فهاد الشكل. اول حاجه نكليكو على المهم هنا كاينين الاشكال. الا بغيتي اي شكل بغيتي ساروت صاروخ العافيه الطياره، المهم اي حاجه. بالنسبه للناس الا بغاو يمونطيو فيه الفيديوهات كتكلي على هاد البليس. هيا كاين هنا ايماج اي فيديو. هنا كيطلعلك فيديوهات اللي عندك فلاش في التليفون. هنايا الاوديو، هنا الموسيقى. كنظن هاد الموسيقى مغاديش تكون فيها حقوق الطبع والنشر. كنظن غير الموسيقى ديال اللي كتكون داخل في التليفون. المهم ما علينا. كاينه هادي ديجا ديال. المهم الا بغيتي الكتابه فين تكليكي الكتابه، بغيتي تكتب وسط تكليكي في البليس. ها هي من تحتها التكست. هنا كتكتب بحال دابا ابراهيم المهم بالمناسبة هي كتابة مبيناش. الا بغينا نبينوه كليكو على 3. المهم نديروها بالأحمر. مطاش بالأحمر. المهم قبل ما تكليكي على هادي من هنا يمكن لك تبدلها. هاهي شحال ما كحس، هادي شحال ما كبرات. الا بغينا نختارو لها شي لون
من هنايا. المهم الا بغينا نديرو شي كتابة واحدة اخرى كنضغط نتكليكي هنا. ما طلعنا بزاف ديال الكتابات. انا اختار اي كتابة بغيتيها، حنا نختارو هادي. يعني خاصكم تيليشارجيو بدا الكتابات هاد باش تستخليكم. المهم كما قلت لكم في الاول انا ما عنديش شي معرفة كبيرة بهاد التطبيق. المهم هنا فيه راه بزاف ديال الحوايج اللي فيه زوينين منهم هاد يعني ميمكنلكش تخفي حاجة وتبقى حاجة كيف ما كتشوفوا. المهم بالنسبة للناس منين تسالي البروجي اللي خدام عليه ولا الفيديو اللي خدام عليه تبغي تونجستري، ملي كتكليكي على هاد العلامة اللي كاينة الفوق وهنايا كيطلع لك فيديو ولا كيف ولا الاخر ايماج. المهم هنا كيعطيوك اسباس ديسپونيبل. ليسباس ديسپونيبل هي شحال خاوي عندك في التليفون. هنا كيعطيك الفيديو شحال فيه من ميغا ولا شحال فيه من جيجا. من هاد اكسبلوطاسيون يمكن لك تيليشارجي الفيديو يتحمل عندك في الهاتف ومن تمايا تحطو فين ما بغيتي انت. وشكرا لكم بزاف ملي كملتوا الفيديو حتى لهنايا. ما تنساوش كما قلت لكم في الاول تابوناو في لاشين باش يوصلكم كل جديد. وبيس تلاقاو فيديو الجاي.